كده حسابك كام يا اخويا؟ كده كيلو زيت 50 جنيه. يلا. ايه ده ازاي يا عم؟ ده انا بغربه في اي حته بابا ب 170 و180. هنا غير اي حته. ازاي يعني؟ ايه الفرق؟ الزيت بتاعنا هنا مختلف وعمره ما بيتعرف. ده اللي هو ازاي يعني؟ زيت وسخ بنعيد تدويره، بنشيل منه الشوائب ونحط له سنه نضيفه عشان ما يبانش. ايه ده؟ وغير وحير. ايه ده مش ده غلط على الموتوسيكل؟ لا مش غلط، هيبقى قضاء وقدر يعني. مش شرط يبقى لك هتقفش يبقى الزيت، ما انت مش هتعرف اصلا، مش هيجي في دماغك الا الزيت. يا لهوي. طب والموتور هيتدمر، انت دمرتني، حرام عليك. حرام عليا ومش حرام عليكم. هنكسب ازاي؟ ناكل عيش منين؟ لازم يا حبيبي. اقول لك على حاجه، الموتور لو حصل له حاجه في ميكانيكي على اول الشارع، راجل كويس برضه، وبرضه بيعمل شغل زيك كده يعني؟ مفيش حد زيي، مش هتلاقي حد في حياتك زيه. عارف ميزتي انا ايه؟ ايه؟ ان صريح. اب بالفلوس. اب. رجع الزيت تاني. مش هرجعه. اب. لا خده تاني، مش يلا عايز. عشان ما اكلكش لب. اب.